السلام عليكم la famille، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى من الله يكون كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في القناة ديالكم شوب كرم. هاد السلسلة اللي كنقدم لكم اخوتي الحمد لله غادا في تقدم بخير وعلى خير، وتحياتي لكم على les messages و les commentaires ديالكم الايجابيين. كاين بعض الكومونتيرات اللي سلبيين، ما عارفينش شنو هو النوع ديال ال concept اللي كنهضر عليه 100%. انا النصيحة اللي غادي نقول لك، حاول ما امكن تتبع هذا ال concept هذا حلقة بحلقة، من الحلقة الاولى حتى الحلقة 18، فهمتيني، باش تعرف وتفهم. ومازالين حلقات ان شاء الله باذن الله جايين، وعاونونا اخوتي بال partage. ايوا الاحباب، هاد الحلقة هذه ان شاء الله باذن الله غادي تكون حلقة spéciale ديال بصح. علاش؟ غادي نهضروا على واحد الفئة من الناس ديال السعودية اللي ما غادي تسمعوش عليهم بزاف وما غتعرفوش عليهم بزاف ديال الحوايج، واحد الفئة اللي معينة، اللي فئة ديال الناس ديال قوس وقزح، فهمتيني، راكم عارفين بلا ما نقول لكم. فهاد الفئة هادو ديال هاد ال clients اللي تيكونوا مسوسين، هادشي اللي غادي نقدر نقول لكم، تيكونوا مسوسين، هما سعوديين، كيجيوك بواحد الهيئة اللي فهمتيني خيالية، واحد الهيئة اللي عجيبة، ناس عاديين لابسين الثوب ديالهم، لابسين العقال ديالهم، لابسين كلشي ديالهم مقاد. كتكون انت ما كيبان لك انت راه client عادي، حتى كيجلس يحسن كتكتشف بالله صاحبنا، فهمتيني بلا ما نقول لكم. كتجيك غريبة، كتجيك غريبة باش كتكون تتحس لشي واحد وكيبقى يدير شي تصرفات اللي غرابين غرابين ديال بصح، وانت من واحد الناحية واحدة اخرى فهمتيني مقيم في السعودية، فهمتيني، ماشي انت ولد البلاد ولا شي حاجة، وتيكونوا بزاف ديال الاولويات. الناس ديال البلاد كضطر ما خاصكش تهضر، ما خاصكش تضربو ولا دير له شي حاجة. بحال دابا هنايا في المغرب، فهمتيني، يجي عندك شي client يدير معاك شي تصرف خايب ولا شي لعبه، تقدر تتفاهم معاه، تقدر تهزو هو وكرسي وتخرجوا لبرا، فهمتيني. الا دار لك شي حاجة اللي شنيعه بحال هكا، شي حاجة اللي خايبة، فهمتيني، يبقى يتحسس فيك ولا شي لعبه، راه ما كتعرفش رد الفعل ديالك. مع ذلك كان شي واحد كيضبط الاعصاب ديالو. ولكن في السعودية كيف ما قلت لكم، انت كمقيم في السعودية ما كتكون الاسبقيه والاولويه للناس ديال البلاد، فهمتيني، ما خصكش دير شي مشكل ولا ما خصكش تضرب ولا ما خصكش تدابز، لحقاش الا مشاو جاو السلطات ديال السعودية ولا شي حاجة، راه الاولوية كتكون لولد البلاد، سواء كان صحيح سواء كان غلط. نتايا فهمتيني تقدري فهمتيني يديوك الغباق، فهمتيني. اول تجربه ديالي مع واحد اللي فهمتيني مسوس، جا عندي واحد السيد نحس له عادي، فهمتيني، السيد لابس العقال ديالو، فهمتيني، الثوب ديالو والعقال وداك الشيء، نطراسيلو العوارض وكذا وهادي والكرسي. دابا حنا عندنا واحد المشكل في الخدمة ديالنا في الحلاقة بصفة عامة. دابا الانسان فاش يجلس كيقد تيجلس وتيخلي les coudes ديالو هكا محلولين، تيخلي les coudes تيخليهم محلولين. فاش كيخليهم محلولين الحلاق تيبقى تيكون خدام في هاد الجهة هادي، والمستوى ديال النص ديالك تيكون على النص ديال على النص ديال الكرسي فين تيكون جالس ال client، فين تيحط ليه ديال ال client، وال coude كيكون مثلا مخليه بنادم هكا مطلوق، كيجي ال coude ديالك مع النص ديال الحلاق، يقدر يقيسك فهمتيني بالنص ديالو، فهمتيني. واغلبيه ديال الناس فهمتيني كتبقى هكايا وكتبقى نتايا فهمتيني حاني، ما عندكش كيفاش دير، وكتحشم تقول له عافاك حيد يديك ولا شي حاجة ولا كتكا عليه. فهذا عندنا مشكل. وحنايا فاش كنت ديك الساعة كنحس له هذا السيد هذا ما دايرش ال coude، هذا داير يديه، فهمتيني، مخرج يديه بحال هكا، وانت كتحاول تخدم وهو كتبقى تحس به بحال اللي تيبدا يقيسك، وكتبقى تقول واقيلا راه غير فهمتيني، واقيلا راه غير هادي، واقيلا راه غير كذا، حتى كتتفاجئ بلا راه السيد راه فهمتيني راه تيقيسك وانت كتهرب منه، وراه فهمتيني راه تقدر تضربو وتقدر دير له اي حاجة، واني كيف ما قلت لكم لا حياة لمن تنادي، ما عندكش كيفاش دير تهضر، فهمتيني، ما عليك غير تصبر في البلاصة، فهمتيني، يقيسك من هنا تعاود دور لهنا، يقيسك من هنا تعاود دور من هنا، باش تكمل ليه الحسانه وتخليه. وغادي داك ال client غادي تعرفو وغادي توصي عليه حتى الدراري، غادي تقول لهم هذاك السيد راه هو. من عائلة قوس قزح، باش الا جا مرة واحدة اخرى ما تحسنوا ليش. ولا كان شي واحد، راه كاينين شي وحدين عزازين عليهم هذا النوع هذا. علاش؟ المغاربة خطر، فهمتيني؟ راه المغاربة راه فين ما حطيتيهم خدامين. كيفاش اخوتي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. كاينين شي client اللي تيكون بحال هكا مسوس، كيبقى يتلمس فيك وداكشي. كيجي هذا الحلاق هذا شنو تيدير؟ كيبدا يتلمس فيك، انت كتخليه يتلمس فيك، كتخليه، كتحس له، كتسالي، تقول له نسوي لك صنفره، تقول لك سوي، كتسوي له صنفره، نسوي لك صابون سوي، نسوي لك فرد سوي، نسوي لك حمام مغربي سوي. وكيبقى تيعمر عليه تيعمر، والاخر خدام تيبقشش، تيعمر عليه تيعمر، والاخر خدام تيبقشش، تا كيدير له حسانه. الاخر فهمتيني مرتاح مع راساتو، ما هموش هو كاع يقيس ولا ما يقيسوش. تا كينوض la caisse، تيقول له عندك صنفره، عندك راسو ديقن، عندك كدا، عندك كدا، عندك كدا، تيعطيه حتى للراس، فهمتيني؟ عاد الاخر تيفهم. وكاين اللي لاباس عليه راه تيعاود يرجع ما عندوش المشكل، وكاين اللي تيفيق من القلبه ما تيعاودش يرجع عندك، وكيشوف حلاق واحد اخر يعاود يدير له شي لعبه بحال هكايا. client ثاني وحده، client ثاني نجا عندي، حسنت له مرة ما جوج، وكان وصاني قال لي واحد الدري هذاك راه باين بحال الا مسوس، وانا ما ديت ما جبتو. السيد كيجلس يحسن tranquille عادي. حتى واحد النهار جا عندي قال لي كيف الحال رشيد، بخير مزيان كدا كدا هادي. قال لي راه ترى راني اشتريت ماكينة ليزر، فهمتيني، وابغى حلاق يكون زعما يديه خفيفة اللي زعما يحيد ليا الشعر، فهمتيني، في ظهري وفي صدرو وفي بيطانو وداكشي وكذا. قلت له لا لا لا، فهمتيني، ما نخدمش داكشي. وقلت له انايا كاع اجيب زعما ندخلوا للصالون، راه يقدر الشباب اللي خدامين معايا يقدروا يديروا معاك هادشي هذا. قال لي لا انا بغيتك تمشي معايا للدار. قلت له لا لا. مشيت لعند الدراري هضرت معاهم، قلت لهم اودي راه شنو كاين شنو كاين. قالوا لي ما تمشيش مع هذاك، راه فهمتيني راه باينة مسوس، راه تمشي يسد عليك الباب ويقول لك الا ما درتي لي شي حاجة غنعيط لك البوليس. راه مشكلة اخوتي. بقيت انا وياه تيقول لي نعطيك اللي بغيتي غير لا معايا، تيقول لي نعطيك اللي بغيتي هي لا معايا. تنقول له لا، عرفتي لصقني لصقه، لصقني لصقه. قلت له اجي نصاوبوه لك هنا في المحل، كيقول لي لا يلاه معايا زميتو للدار، والا مشيتي للدار راه علم الله شنو غادي يوقع لك، علم الله شنو غادي فهمتيني شنو غايدير فيك. وانتيا فهمتيني كما كنقول لك راه الاولوية تتبقى للسعودي، راه يقدر يجي يقول لهم راه بغى يشفرني ولا يقول لهم فهمتيني ما كتعرف شنو كاين. وهاد النقاط هادو وهاد المشاكل هادو ديال هاد الناس اصحاب الالوان المتلونه راهم كاينين بزاف في السعودية، والله يسمح لهم والله يسمح لنا حتى حنا، لحقاش هاد الموضوع هذا صعيب باش تهضر فيه وكتجيني غريبة باش كنهضر فيه، ولكني راه الناس كنعاود كما قلت لكم كنعاود نقولها وكنعاود فهمتيني نرددها، الناس اللي باغا تمشي للسعودية خاصها تعرف شنو واقع في السعودية وشنو كاين. انا كل مرة كنتفكر شي حدث كنعاودوا لكم باش نتوما تكونوا على بال وتكونوا عارفين، باش الا شي واحد قال لكم يلاه معايا ولا بدا تيتلمس فيك تكون عارف انت الطريقة كيفاش تهضر معاه والطريقة كيفاش تجاوبو. انا قلت لك راه ما يمكنش تضربو وما يمكنش تجبد معاه الصداع، ما عليك غير تحاول ما امكن تخفي يديك وتبقى كطر من هنا من هنا من هنا باش تسالي له حسنه ويمشي بحالته مرة اخرى ما غاتعاودش تحسن له. والحلقة الجاية ان شاء الله باذن الله غادي نعاود لكم على حساب الكونترات اللي كيتعرضوا علينا في السعودية، والدراري اللي كيشوفوك في السعودية وكيقول لك واش كاينين كونترات، الطريقة كيفاش غادي نجاوبهم نهضر معاهم، وحتى الناس اللي كيعرضوا عليك كونترات كيفاش نتايا كتهضر معاهم، وشنو هاد الكونترات هادو شنو لمن متوجهين، فهمتيني. وحتى الدراري اللي كيهضروا معاك كيشوفوك في السعودية تيقولوا بالله راك انت داير لاباس وما بغيتيش تصيفط لهم contrat، والطريقة كيفاش كنهضر انا مع الدراري. الحلقة الجاية ان شاء الله باذن الله غادي نعاود لكم هادشي هذا كامل، وإلا وصلتي حتى لهنا ما تنساش تخلي لي واحد j'aime، commentaire و partager مع الفيديو. كان معكم رشيد كرام الجود والكرم، تحياتي لكم.